حلقتنا النهاردة صاحبة عيار ثقيل، يعني حلقة ما تتفوتش. وده مش كلام دعاية عشان شوية مشاهدات زيادة ولا نزود عدد المتابعين. هنكشف معاكم النهاردة أسرار اللعبة كلها، وهتحس وانت بتتابعنا أكنك بتسمع الكلام لأول مرة، عشان لسه مكملين معاكم في كشف كواليس سد النهضة، كواليس خلف الستاير. والنهارده هنكشف لكم مين اللي بيخطط ومين المستهدف من وراء بناء سد النهضة. يسعد صباحكم أو مساكم أينما كنتم. أنا رفيق عادل وانتم بتتابعوا برنامج أصل الحدوتة. سد النهضة كارثة مائية ولا لعبة إثيوبية؟ سد النهضة يا صديقي أصبح من أكثر الملفات اللي بتثير الجدل في أفريقيا كلها، مش بس في حوض النيل. مصر شايفاه تهديد كبير جدا لحصتها المائية بدون اتفاق ملزم للطرفين يحفظ حصة كل دولة من المية. على الناحية التانية إثيوبيا شايفاه حق مشروع ليها للتنمية وتوليد الطاقة لشعبها. بعض الناس بتقول إن السد ممكن يكون كارثة بيهدد حياة ملايين من المواطنين وبداية أزمة مائية ممكن توصل لصراع مسلح، والبعض التاني شايف إن هو مجرد لعبة سياسية إثيوبية الهدف منها فرض سيطرتها على المنطقة، القرن الإفريقي والإخدود الإفريقي وحوض النيل. والمفاوضات لحد دلوقتي ما وصلتش لنتائج إيجابية واضحة، وده اللي بيخلي الخطر مازال قائم. هل هنعرف نتفادى الكارثة ونوصل لحل يرضي الكل، ولا هيبقى فيه تصعيد عسكري قريب؟ احنا النهاردة هنكمل حلقتنا معاكم اللي بدأناها المرة اللي فاتت عن سد النهضة والكارثة اللي بتحصل والعالم كله واقف بيتفرج عليها من بعيد. أصل الموضوع مش شوية مية محبوسة وملء خامس للسد وخلاص، الموضوع أصبح لعبة سياسية وجيولوجية بتلعبها إثيوبيا، مش إثيوبيا لوحدها. والسؤال الأهم والأخطر، هل السد أصبح قنبلة مائية موقوتة بيهدد حياة ملايين البشر؟ فنجان البن التمام، ويلا نعرف الحدوتة سوا. دكتور عباس شراقي أستاذ الجيولوجيا بجامعة القاهرة كشف لنا عن فضيحة كبيرة، فضيحة بتعتبر من العيار الثقيل. كشف لنا وقال لنا إن حوالي 20 مليار متر مكعب من المية اتسربت لباطن الأرض تحت سد النهضة. وده مش كلامه بس، النسبة دي من أصل 64 مليار متر مكعب مخزنين ورا السد. وعشان نفهم الحدوتة مع بعض هنسأل سؤال بسيط، إيه اللي بيحصل في باطن الأرض تحت سد النهضة؟ 20 مليار متر مكعب مية اللي تسربوا تحت السد ما تسربوش كده وخلاص، دول دخلوا في فوالق أرضية تحت جسم السد وتراكمت على مدار سنين كتير فاتت. طب ده معناه إيه؟ معناه إن الأرض تحت السد أصبحت قنبلة جيوفيزيائية. وعشان تفضل معايا على نفس الخط وما تتوهش مني، هشرح لك ببساطة يعني إيه كلمة جيوفيزيائية. كلمة جيوفيزيائية بتتكون من شقين، كلمة جيو اللي هي الأرض باليونانية، وفيزيائية اللي هي دراسة علم الأرض والظواهر الطبيعية. والجيوفيزيائية بتتعلق بدراسة الخصائص الفيزيائية للأرض واستخدام مبادئ الفيزياء لفهم الظواهر الجيولوجية والجغرافية، زي فهم القشرة الأرضية والزلازل والنشاط البركاني في مناطق معينة ومجالات الجاذبية والمغناطيسية في الأرض. اوعى تكون تهت مني، بس كنا بنحاول نوضح معاكم يعني إيه كلمة جيوفيزيائية. قنبلة جيوفيزيائية يعني قنبلة بتتعلق بالظواهر الطبيعية اللي خلقها ربنا. المية اللي اتسربت من السد 20 مليار متر مكعب عملت ضغط رهيب في باطن الأرض، خصوصا مع وجود فوالق أرضية، وده اللي بدوره بيحرك الصخور في باطن الأرض تحت جسم السد وبيعمل زلازل كتير زي اللي شفناها الفترات اللي فاتت. وهنا بيكمن الخطر الحقيقي، مش بس على إثيوبيا، على الدول المحيطة بيها كمان، وممكن يؤدي لانهيار السد. ولو السد انهار هتحصل كارثة مائية هتهدد مصر والسودان والدول المحيطة بإثيوبيا والسد. تخيل معايا كده يا صديقي، مليارات من الأمتار المكعبة من المية هتندفع بقوة رهيبة، مفيش أي حاجة هتقدر تقف في وشها وتوقف الاندفاع ده. ويجي هنا سؤال مهم جدا، هل ده إهمال ولا تخطيط؟ وهل التسريب ده إهمال فني ولا عدم دراسة جيدة للمشروع؟ ولا في تخطيط سياسي إثيوبي خلف بناء سد النهضة؟ خليك فاكر الجملة دي كويس قوي عشان هنرجع لها تاني في آخر الحلقة، لأن لو التسريب ده متعمد يبقى إحنا قدام لعبة خطيرة بتلعبها إثيوبيا على حساب أمن المنطقة كلها. الحقيقة إن لازم يكون في حل سريع وجذري يحل الموضوع. ولو السد بيعتبر فعلا قنبلة مائية موقوتة يبقى سلامة الشعوب المنطقة كلها على المحك. المطلوب دلوقتي تدخل دولي سريع، مش اجتماعات ومفاوضات. اللعبة خلصت؟ لا لسه. لو خلصت فنجان البن الأولاني، فنجان البن التاني، ويلا نكمل سوا.
لأن لسه قدامنا كلام كتير ما اتقالش عن ملف سد النهضة واللي بيحصل ورا الكواليس. وخلينا نبدأ بسؤال هو الأهم والأخطر في الحلقة بجد: إثيوبيا ناوية على إيه؟ دلوقتي لما تعرف إن 20 مليار متر مكعب من المية اتسربت لباطن الأرض، أكيد في أسئلة كتير بتيجي في دماغ كل واحد فينا. هل الإدارة الأثيوبية لما خططت لبناء السد كانت عارفة إن في فوالق أرضية تحت السد؟ ولو كانوا عارفين ليه ما اشتغلوش على تأمين الحتة دي كويس؟ ولا الموضوع مقصود لخلق أزمة بيئية جديدة تضرب المنطقة كلها؟ علامة استفهام كبيرة. عشان كده قلت لك خليك معايا لآخر الحلقة، هنكشف لك الكواليس كلها. ونيجي هنا معاكم الجزئية مهمة جدا وهي الزلازل. الزلازل هي اللعبة الأخطر في الموضوع كله. في تقارير بتقول إن الزلازل اللي بتحصل في منطقة الأخدود الإفريقي ليها علاقة بالمية اللي اتسربت تحت بطن السد أو في باطن الأرض. طب هنعمل ايه لو في ميه اتسربت اكتر من 20 مليار متر مكعب؟ اكيد بالتبعيه هنفكر ونشوف ونقول ان هيبقى في زلازل اشد واقوى وممكن تؤدي لانهيار السد. وهنا بتكمن الكارثه الكبرى. طبعا مع انهيار السد هيحصل كوارث، اولهم الكارثه الانسانيه. مليارات الامطار المكعبه هتغرق السودان وهتحصد معاها ارواح بشر. تهديد صريح لمصر، هيأثر على البنية التحتية. الأثر الثالث وهو الأهم: أزمة إقليمية. هتبدأ كل دولة تلقي اللوم على الدولة التانية. في النهاية هنوصل لصراع مسلح طويل الأجل لا يعلم مداه إلا الله. والواضح من الموضوع كله إن إثيوبيا بتراهن على عامل الوقت. الواضح إن إثيوبيا مكملة في لعبتها الخطيرة. مراهنتها الكبرى هي على الوقت بدون أي تحرك على أرض الواقع. وكل يوم بيعدي أو كل يوم بيمر السد بيحجز مية أكتر، بتتسرب لباطن الأرض بشكل أكبر، والكارثة بتزيد. اللعبة مستمرة وكلامنا لسه مخلصش. لكشف كواليس اللعبة الأخطر على مر التاريخ، أزيدك من الشعر بيت يا صديقي: دولة الكيان بتبدأ مبدئيا في تنفيذ قناة بن غوريون وانت بتشوف الحلقة دي. بس اللي عايزك تكون واثق منه ومتأكد إن إثيوبيا لوحدها لا تقدر تبني ولا تقدر تمول ولا تقدر تأمن سد النهضة. علامة استفهام كبيرة. أمال مين اللي بيمول السد وبيأمن السد وبيبني السد؟ تابعونا الحلقة الجاية عشان هنكشف لكم أكتر عن أبعاد اللعبة الإثيوبية الخطيرة اللي بتتلعب، وأسرار جديدة هتسمعها لأول مرة. اللعبة لسه في بدايتها والمفاجآت مستمرة. لو عجبك الفيديو شير لايك وسبسكرايب. أهلا بيك في أي وقت. كنت معاكم رفيق عادل في أصل الحدوتة، واستنونا في حواديت جاية كتير. أشوفكم على خير.